السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وبالف خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد، فيديو رائع. اسبوع غيكون مميز هاد السيمانة هذه ان شاء الله. قررت هاد السيمانة هذه غادي يكون عندكم تخفيض طيلة ايام الاسبوع من الاثنين حتى الحد ان شاء الله. راه هذا الفيديو هذا تصور نهار الاثنين، غير هو ما ساليتش باش ندير له مونتاج. كان واصلا صورته معطل من الحق الصراحه. نهار الاثنين نصور في الصباح حيت كانوا كيجيونا الناس مع الخدمة و les commandes وداكشي، ما لحقتش نصور. داكشي علاش هذا الفيديو هذا غيتحط يعني 3 في الصباح. ان شاء الله الا انا لحقت غادي نعاود نحط لكم فيديو اخر 3 في العشيه. قبل ما نبدا نشارك معكم ونعطيكم الموديلات ديال اليوم، الموديلات اللي اكثر طلبا، كنبغي بعدا نقول لكم باللي كنشكر كاع المتتبعات ديالي. شكرا لكم بزاف بزاف حيت سولتوا فيا، شكرا لكم على الدعوات ديالكم معايا والهلا يخطيكم عليا. دابا الحمد لله راني وليت بخير ان شاء الله ورجعت لكم بطاقة جديده، والله يشافي الجميع يا رب. حبيبات ديالي، قررت باش ندير لكم تخفيض رائع، التخفيض يكون زوين. كاين pièces اللي غيوصل حتى ل 50%، كاين شي pièces اللي غادي يوصل فيه التخفيض حتى ل 50%. غندير لكم هاد السيمانة هادي ان شاء الله تخفيض في جليبات ديال البرد، الموديلات اللي كيتخدموا دابا. يعني راه ماشي كندير لكم الموديلات اللي ما خرجوش ولا، راه تبارك الله عندنا اقبال كبير على البيع. انا هاد التخفيض بغيت نديرو كعربون محبة بيني وبينكم، يعني كعزاز عليا وكنبغيكم وبغيت نفرح بزاف الناس اللي ما كيقدروش يتقضاو وكيجيهم الثمن هكا شي شوية زايد، بغيت نفرحهم، خصوصا هادو بغيت نفرحهم بزاف. يعني ان شاء الله نحاول كل نهار ندير لكم فيديو، جوج فيديوهات. غيكون تخفيض كما قلت لكم في الجلبه ديال البيع، في القفيطنات، حتى في الصبيبطات غندير لكم صبيبطات زوينين. في les capes غيكون ان شاء الله عندنا، حتى لا بغيتو الكريب، اللي بغات تاخذ جليبه ديال الكريب تخبيها ان شاء الله للصيف ولا تخبيها للربيع، غندير لكم فيهم التخفيض ان شاء الله. ونتمنى يستافدوا معنا بزاف الناس. غنبغيو لكم غير الدعاو معنا، الدعاو معنا بالصحيحه، وربي يوقف معنا والله يبعد علينا ولاد الحرام. هادشي اللي غادي نقول لكم. كنبغي نشكركم بهذا التخفيض هذا، غنبغي نشكركم على الثقة ديالكم اللي كديروا فينا. راه بفضل الله وفضلكم باش انا قدرت نوصل لهذا المستوى هذا الحمد لله، ودرت هاد ال clients الكثير الحمد لله. كما قلت لكم، غير الموديلات اللي عندي في المحل كله فيهم تخفيض، وكاع اللي كيوجدوا لنا هاد السيمانة هادو غيكونوا فيهم تخفيض. يعني كل نهار غيوجدوا لي موديلات، هادوك الموديلات غيخرجوا بثمن ال solde تقريبا. ال pièce كاين اللي كيخرج براس مالو، كاين اللي غيخرج ليه بقل من راس مالو. غنبغي نربح معكم غير الدعوات ديالكم، وما تنساوناش من les likes، من ال partage، ومن داك التعاليق الزوينة ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف مرة اخرى. في الفيديو هذا غادي نعطيكم جليبات الاكثر طلبا. هادو جليبات المغشين تبارك الله عليهم اقبال كبير. راه ماشي هادو هما اللي صورتكم في الفيديو اللي فات، غير باش نتفاهموا. راه هاد الجليبات هادو راه يوميا كيوجد لي منهم واحد العدد، راه كيخرج لي منهم واحد العدد يوميا، ويوميا كيوجد لي عدد. راه غير اليوم وجدنا تبارك الله الخير منهم. والناس اللي كيقول لك راه قدرت تعطلينا على les commandes كدير البيع، خصكم تعرفوا واحد الحاجه: انا عندي l'équipe ديالي مفرقاهم، كاين عندي النص كيخدم les pièces ديال البيع والنص كيخدم pièces ديال ال client. الحمد لله راه كنسبقوا les commandes على البيع. هذاك الشيء علاش ما كنحط لكمش بزاف. لو كان كنت انا كنسبق البيع على les commandes ولا كنخدموا غير البيع، لو كان راني كنحط 4 ديال الفيديوهات في النهار، حيت معايا groupe كبيرة اللي خدامه معايا. هادو مقاسات اللي وجدوا جداد، اما اللي كنت حطيت لكم من قبل راه تباعوا. خدمت يعني راه يوميا كنخدموا منهم وكنبيعهم حيت مطلوبين. هانتوما المفاجاة ديال اليوم، هادو الجليبات اللي كيخرجوا ب 450 درهم، في هذا التخفيض هذا غادي يبقاو لكم ب 350 درهم فقط. كاشمير ديال البرد السخون، ما نقول لكمش تبارك الله الناس شحال كيعجبوهم، وكميمات مغشين، راه ماشي مغشي غير راس الكم، راه مغشي الكميمات حتى لهنا، يعني الكم كله مغشي بال demi-soie، والقبيب مغشي، والسفيفه اميره. غتبقى لكم ب 350 درهم فقط، يعني تقريبا باش كتقام ليا الجلابه باش غادي نخرجها. تستاهلوا كل خير. غنعطيكم العبارات اللي عندنا باش هكا اللي ما خداتش غتاخذ ان شاء الله معنا في هذا ال solde. هانتوما العبار الاول، هذه اول جلابه في هذا ال grenat وال noir، هذا العبار رقم 1. هذه عندها الكتاف 42، ربع ديال الصدر 31، طول الكم 61، ربع ديال les hanches 33، الدورة ديال الدرع 46، والطول متر و35. هذه رقم 1. هذا العبار رقم 2. نعطيكم العبارات ديال رقم 2. هذه عندها الكتاف 39، الربع ديال الصدر 28، طول الكم 59، ربع ديال les hanches 33، والطول 138. وهذه العبار رقم، نعطيكم الرقم ديال هذه رقم 3. الكتاف 40، ربع ديال الصدر 30، طول الكم 58. الحمد لله. الدورة ديال الدرع 40 والطول 133 والطول والربع ديال les hanches 33. نعاود نعطيكم العبار: كتاف 40، ربع ديال الصدر 30، ربع ديال les hanches 33. الدورة ديال الدرع هذه بلاصة الجلبه 40 والطول 133. الطول ممكن نقاد لكم الطول كيف ما بغيتو. هذا اللون ال gris، شوفوا معايا، هذا غزال غزال حتى هو فن ومطلوب تبارك الله. هذا نعطيكم العبار رقم واحد فيهم: الكتاف 38، ربع ديال الصدر 26، ربع ديال les hanches 30، طولكم 57 والطول 138. وكنعاود نذكركم باللي راني دايرة فيهم تخفيض 350 درهم فقط. غير هو حاجة وحده، راه ما يمكنليش نخدم لكم les commandes بهذا الثمن. اللي بغات commande غتخدم لها ب 450 درهم. هذه رقم جوج، رقم جوج، العبار رقم جوج. هذه ال noir، مخدومة بال noir، عندها الكتاف 38، ربع ديال الصدر 28، طولكم 57، الربع ديال les hanches 33، الدورة ديال الدرع 42 والطول 135. رقم 3، عندها الكتاف 40، الربع ديال الصدر 30، طولكم 60، ربع ديال les hanches 33 والطول 135، الدورة ديال الدرع 44. وكاينه هادي هذا موف، هذا واحد الموف زويون مع ال noir، فنه هادي. شوف غزاله، كميمات مغشين، راهم كلهم finition غزاله فنه، كميمات مغشين، جليبه انيقه، كتجي فنه في اللبسه. هذا موديل تبارك الله للاقائق عندنا كبير في هذا البرد. هذه الكتاف 40، ربع ديال الصدر 30، طولكم 63، ربع ديال les hanches 33، الدورة ديال الدرع 40 والطول 135. رقم واحد، هذا رقم واحد. وهذا هذه الكتاف 40، ربع ديال الصدر 30، طولكم 63، الربع ديال les hanches 33، الدورة ديال الدرع 44 والطول 135. هذه رقم جوج. ثلاثة، هذه رقم ثلاثة: الكتاف 37، الربع ديال الصدر 30، راه حتى 38 39 تلبسها، حيت هذا تويب كيتلا، يعني كتيفات كيجيو واقفين زويونين. طولكم 59، الدورة ديال الدرع 42، والربع ديال les hanches 34 والطول 132. هذا رقم ثلاثة. هذه مغلوق مع ال rose، فنه، عندي فيها وحده فنه فنه غزاله. هذه ال taille ديالي كنظن مليونه. هذه عندها الكتاف 37، عندها الربع ديال الصدر 26، 25 نقولوا الربع ديال الصدر. هذه عندها الدورة ديال الدرع 38، الربع ديال les hanches 30، طولكم 55 والطول 132. رقم واحد، كاينه غير وحده في هاد اللوين. هذه taille صغيرة شويه. كاين les châles، les châles كاينين، اللي بغات les châles فيهم راهم كاينين باللوينات. هذه مخزنيه مخزنيه في هذا ال gris مفتوح مع الموف، فنه فنه. هذه عندنا، نعطيكم العبار رقم واحد: الكتاف 68، طولكم 46، الربع ديال الصدر 34، الربع ديال les hanches 35 والطول 134. نعطيكم الثانيه، حتى هي مخزنيه، عندها الكتاف 64، الربع ديال الصدر 33، طولكم 48، ربع ديال les hanches 36 والطول 134. هذا رقم ثلاثة، رقم ثلاثة. هادو كلهم خدمتهم مخزنيين، تا مخزنيين كيجيو فنيونين في اللبسه، كيجيو كيحمقوا، كتيفات طايحين كيجيو رائعين. الكتاف 64، ربع ديال الصدر 34، طولكم 48، ربع ديال les hanches 37 والطول 133. هذه رقم ربعة، نعطيكم العبارات ديالها. هذه كتيفات واقفين، عندها الربع ديال الصدر 41، الربع عندها الكتاف 41، ربع ديال الصدر 30، ربع ديال les hanches 33، طولكم 61، الدورة ديال الدرع 42 والطول 131. هذا تبارك الله راه وجدنا فيه هذا الباج مع ال bleu roi، زوين فني، وانت هذا اللوين واعر، ال bleu roi زوين جاي. راه كلهم فيهم فتيحات في الجناب هكا، كلهم فيهم فتيحات في الجناب، والعطفه هكا 8 سنتيم باليد، ممكن تزاد ممكن تنقص. شو 8 سنتيم باش لا بغيتو تزيدو الطول. وهذه حتى هي كتيفات طايحين. هذه رقم واحد، كتاف 64، ربع ديال الصدر 35، طولكم 43، ربع ديال les hanches 38، هذه grande taille، والطول 135. حتى هي مخزنيه. رقم جوج، الكتاف 35، ربع ديال الصدر 34، نفس العبار تقريبا، طولكم 47، ربع ديال les hanches 37 والطول 135. كاين هادي. هذا الباج مع خضيضر، فنه فنه، مالفه بالخضر. الكتاف 40، ربع ديال الصدر 31، طول الكم 61، ربع ديال les hanches 33، الدورة ديال الدرع 44، والطول 133. هذا تبارك الله كلهم تباعوا مرة واحده. اللي كنت حطيت لكم في الفيديو اللي فات تباعوا كلهم ما شاء الله. هانتوما حاولي اختي تكوني السباقه، راه السباقه ان شاء الله هي اللي غتقضي. يعني حنا كنمشيو ملي كيصيفط ال message هو الاول. هذه رقم واحد، الكتاف 65، ربعة ديال les hanches، الصدر 34. شوفي سكينه، شكون سكينه؟ الكتاف 65، ربعة ديال الصدر 34، ربعة ديال les hanches 35، طول الكم 46، والطول 133. هذه رقم واحد. وهذه رقم جوج، هاد ال marron مع خضيضر، حتى هي زوينة فنيونه. هذه فنيين كيجيو صراحة كلهم زوينين كيجيو في اللبسه. نعطيكم العبارات ديالها. هذه حتى هي la coupe مخزنيه، كتيفات طايحين، الكتاف 35، ربع ديال الصدر 34، طول الكم 49، ربع ديال les hanches 37، والطول 135. وكاين جلابه manteau، درت فيهم حتى جليبات manteau، لكن تباعوا لي كلهم في المحل. يعني بقات لي شي حاجة يلاه وجدات اليوم، انا غادي نعطيها لكم ونعطيها لكم حتى هي في ثمن السوق. هادو راه كنخرجوهم 280 درهم، 280 حتى 300 درهم. دابا ان شاء الله في التخفيض غيبقاو لكم 200 درهم، ولكن كنظن كاينه غير وحيده بحال هادي وكاين جوج موديلات اخرين. كاينه هادي، نعطيكم العبار ديالها بعدا تشوفوا الموديل كيفاش داير. شوفوا الموديل فنيون كيتلبس كيجي غزال. هي راه جلابه manteau، لكن كتلبس كتجي بحال شكل كسيوه. هانتوما جاية هنا واحد découpe جاية في الصدر على فوق الصدر، وجاية بال plis هكا. شو الا كانوا باينين، كيجيو فنين في اللبسه. راه تبارك الله هادو اللي كيوجدوا لي يوميا، اللي كيوجدوا منهم كيمشيو. وجاية هنا سنيسله مدفونة باش كتجيك ساهله في اللبسه. هذه ديال الخدمة ديال ديما زوينة وسخيخنه وغزاله. ودرت هنا حتى الكميمات هكا جايين بال plis، حتى الكميمات ياك، وفيهم الجويبات والقبيب بحال هكا زويونين. هادو غيبقاو 200 درهم، ولكن عندي يمكن غير واحد جوج ولا ثلاثة هما اللي غادي نعطيهم لكم في هذا الفيديو. هادو نعطيكم العبار ديال هذه. الكتاف 44، ربعة ديال الصدر 35، هذه grande taille، طول الكم 57، ربعة ديال les hanches 37، والطول 133. فنيونه جليبه غزاله. شوفوا الكميمات، جليبه عصرية فنه. لو كان قياسي، لو كان قيستها لكم تشوفوا كيفاش كتجي فنيونه في اللبسه. شوفوا معايا هذه عاوتاني، هذه ال découpe جايين في القدام وجايين في الدار، واخا ما باينينش ولكن راه فيها ال découpe شكل manteau. هذه جلابه manteau غزاله وصديفات هابطة حتى لتحت. شوف فنيونه، هنا راه كاين découpe هنا وهنا، راه ما باينينش في الكاميرا وراه كاينين فيها. شوفوا الكميمات هادو تخدموا هكا عاديين وقبيب وهابطه بصديفات حتى لتحت. ومن طبيعة الحال الجويبات، ها الجويبات ديالهم جايين هكا للقدام. شفتوا ها الجويبات زويونين، حتى هي 200 درهم فقط. راه في هذا التخفيض هذا درت لكم 200 درهم، ولكن اللي بغات commande راه قلت لكم الثمن بشحال كيتقاموا. نعطيكم العبارات ديالها. وحدو الكتاف 41، ربع ديال الصدر 28، طول الكم 58، ربع ديال les hanches 32، والطول 134. هانتوما شوفوا هاد الكسيوه فنه غزاله، هذا موديل تا هو فنيون. هانتوما كيفاش جاي هكا، جاي découpe جاي من القدام، وخدمتو هكا بال plis، خدمتو بال plis جاي هكا في الطوق بال plis، وجاي حتى من الظهر فيه découpe حتى من الظهر، وفيه ال plis هكا في الحزام ياكم، وجاي حتى في الحزام هنا بال plis. كسيوه كتحمق هادي ديال هاد البرد، تويب سخيخن. شوفوا معايا الموديل فنيون. هادو راه ما غاديش نقدر نخدم لكم les commandes حيت الوقت اللي ما كاينش. انا لا قدرت نزيد نوجد لكم في هاد السيمانة شي حاجة للبيع، ولكن les commandes ما غاديش نقدر نوجد لكم فيهم حيت كيشدوا ليا الوقت، وراكم عارفين بحرام كافيه مع البلدي. هانتوما الجويبات جاو بحال هكا فنين فنين. هادو راه خدمنا فيهم شي حاجة في هاد البرد. في les commandes راه كيتقاموا 350 درهم، واليوم في هاد ال solde هذا ان شاء الله غتبقى 250 درهم فقط. راه فيها الخدمة، غتبقى لكم 250 درهم فقط. كسيوه فنه، كسيوه ديال البرد غزاله. ان شاء الله غنكتفيو غير بهذا القدر هذا في هذا الفيديو هذا باش ما يجيش الفيديو طويل، راه ما كيبغيش يدوز ليا، عاد كيشد ليا الوقت في المونتاج. نتمنى من الله يعجبكم هذا التخفيض ان شاء الله. عارفه غيعجبكم بزاف، الناس غيعجبهم هذا التخفيض هذا اللي درت، اكيد غيعجبهم. ما تنساونيش من les likes، عاونوني وشجعوني باللايكات ديالكم، بال partage، داك التعاليق الزوينة ديالكم، باش هكا نزيد نتشجع ونزيد ندير لكم ال solde في موديلات اخرين. عاد راه مازال السيمانة قدامنا كاملة ان شاء الله. وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.